السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة هنعملك فيها وصفة مختلفة ولذيذة علشان تبدعي في مطبخك وتبهريهم. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا لايك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وصفتنا النهاردة هي الفراخ المشوية مع سلطة الفتوش والرز. أول حاجة هنعملها في وصفتنا هي إننا هنحضر تتبيلة الفراخ. هنجيب كوباية زبادي ونضيف عليه عصير ليمونة، وبعد كده معلقة كبيرة توم مفروم، ونضيف عليهم 3 معالق زيت كبار. بعد كده الزعتر والروزماري لو عندك مجفف ماشي، فريش حبذا، وتضيفي منهم معلقة كبيرة وتضيفي عليهم معلقة كبيرة من صلصة. بعد كده بقى هنيجي للبهارات بتاعتنا: معلقة صغيرة بابريكا، نص معلقة صغيرة فلفل اسود، نص معلقة صغيرة من توابل الفراخ اللي بتدي ريحة غير عادية للوصفة بتاعتنا، ونضيف معلقتين صغيرين ملح أو حسب رغبتك يعني. كل شخص بيختلف الملح بالنسبة له. بعد كده هنقلب المكونات بتاعتنا كلها مع بعض كويس قوي لحد ما توصل للشكل اللي احنا شايفينه ده، تبقى مظبوطة وممزوجة كويس جدا. هناخد جزء منها ونشيله على جنب علشان هنستخدمه في تتبيل الخضار، ونكون محضرين معانا فرخة كويسة أو وراك بس حسب يعني ما تحبي. المهم تكون مغسولة كويس قوي ومنقوعة قبلها في مية وملح وليمون بحيث ما تبقاش فيها أي ريحة، ونضيف عليها التتبيلة بتاعتنا، نغطيها بستريتش ونسيبها في التلاجة ليلة كاملة أو على الأقل 3 ساعات. بعد كده بقى تحضير وتتبيل الخضار. في صينية متوسطة هنقطع 2 بطاطس حلقات بحيث تبقى بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا ده، جزرة وبرضو نغسلها ونقشرها ونقطعها برضو حلقات، ونضيف عليهم بصلتين متقطعين جوانح، ونضيف عليهم معلقة صغيرة ملح، نص معلقة فلفل اسود، وننزل عليهم بالجزء اللي كنا شايلينه من التتبيلة اللي عملناها للفراخ، ونقلب كويس قوي بحيث الخضار كله يتغلف بالتتبيلة. وفي نفس الطاجن بتاعنا ده هنرص الفراخ اللي تبلناها فوق الخضار. شايفين الرصة يا جماعة معاه؟ ونجيب ورق زبدة بعد ما نخلص، ورقة زبدة ونغلف بيها زي ما انتوا شايفين معايا. بعد ما نغلف بورق الزبدة هنجيب ورق سلوفان حراري ونغلف بيه الطاجن كويس، ويكون الفرن بتاعنا متسخن على كويس قوي على درجة حرارة 220. فنحط الطاجن بتاعنا في الرف اللي في النص ونولع من تحت بس. بعد كده هندخل على تالت خطوة، هي سلطة الفتوش. طماطم مغسولة ومتقطعة بالشكل الجميل اللي احنا شايفينه ده، ونجيب خيار الكمية حسب رغبتك، مغسول ومتقطع قطع صغيرة، وعليهم بقدونس وخس متقطع صغير ويكون فريش زي ما ظهر لكم كده في الفيديو، اتقطع قطع صغيرة. وبعد كده هنضيف رمان الكمية برضو حسب رغبتك، وفلفل ألوان أحمر وأصفر متقطع قطع صغيرة، وعليهم بصل أخضر متقطع بالشكل ده. ونجيب ورق نعناع أخضر بس مش هنقطعه احنا هنضيفه كده زي ما هو، ونبدأ نقلب كويس قوي كل مكونات السلطة دي مع بعضها. وبعدين هنشيلها على جنب، ونجيب بولة صغيرة ونضيف فيها عصير ليمونة، وعليهم معلقتين زيت زيتون كبار، وعليهم معلقة كبيرة دبس رمان، ومعلقة صغيرة خل، وملح حسب رغبتنا، ورشة فلفل اسود، ونضيف 2 معلقة سماق، ونقلب المكونات كلها مع بعضيها كويس قوي. واول ما يمتزج الخليط مع بعضه هنسيبه على جنب لان ده هيتقدم جنب السلطه، على السلطه وقت التقديم بس. الخطوه الاخيره هي عمل الرز. هنجيب حله وسط فيها معلقتين زيت وعليهم مكعب زبده، ونضيف كوبايتين رز بسمتي او رز مصري مغسول كويس. نقلب كويس قوي حوالي 3 دقايق لحد ما يتغلف الرز. هنضيف هيل وقرنفل ورق غار ونقلب دقيقة كمان. وما تنساش لو عجبتك وصفتنا تعمل لايك وتفعل زر الجرس. معلش لازم كل شوية افكركم.
بعد كده هتضيفي 1.5 كوباية مية مغلية لكل كوباية رز. وبعد كده بتحطي الملح حسب رغبتك انت زي ما قلتلكم، ونسيبهم على نار هادية لحد ما يستووا. دلوقتي الرز أصبح جاهز وجميل وريحته جميلة، والفراخ كمان استوت وبقت جاهزة. شايفين اللون معايا؟ ركزوا معايا في الفيديو، شايفين اللون جميل ويفتح النفس. نيجي دلوقتي بقى علشان نحضر طبق التقديم. هنغرف الرز بالطريقة اللطيفة دي، هنضيف جنبه معلقتين خضار، قطعتين فراخ، ونضيف شوية سلطة، ونضيف ليها الصوص اللي احنا مجهزينه على جنب. احنا دلوقتي بنقدم فهنحط الصوص. تمام. العيش متحمص، العيش اللبناني هو اساسي مع السلطة، وبيبقى تحفة جدا في التقديم وتحفة جدا في الطعم وبيفرق في الأكلة دي. هنضيفه، وبكده الطبق بتاعنا بقى جاهز. طبختنا أصبحت جاهزة مش ناقصها أي حاجة. يا رب تكون عجبتكم. لمزيد من الوصفات والاستفسارات تابعونا على قناتنا تيسير أبو دهب، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.